الو. الو. ها اخويا. حبيبي، تفضل، منو؟ شو جاي ينقطع التليفون، منو؟ منو انت؟ تفضل، حضرتك منو؟ انا شاجواد. شنو هو؟ اقول لك، انت مو سجاد الحلاق؟ اي نعم، منو انت؟ اي اني نفسي، ايش بيك؟ ذاك اليوم قبل سنة من حلقت يمك. يا ما اتذكرك، شو اسمك انت؟ انا عبقى عز فزني. شنو هو؟ اقول لك ساس وستني، هاي شنو؟ ما ظل، ايش بيك يضحك؟ ما جاي افتهمك، منو انت؟ ما شوي عندي وته بحلقي يعني. انت شنو، ناصب علي لو شنو؟ لا لا والله، بس باوي انا اريد احلق. اي تعال، يلا هلا بيك. بس عندي شوية شعر يعني، منه حلقي يريد مرات شعر ششتني، ضل شنو صار؟ حادث بحلقك لو شكو؟ والله ما ادري، ما جاي افتهم عليك، ايش تحكي؟ اقول لك اريد احلق بس شعري شوية عندي عليها. ضل شنو جاي تري؟ شنو صار؟ دا تسحق طيارات؟ هو انت ناصب علي، لسانك ثقيل، هسه انت شو كلمة تذبها زين وكلمه تذبها ما ادري شنو، ما جاي افتهم عليك. مو انا حسب الجو يعني الموقف. يعني ايش بيك؟ يعني عندي شوية عليه شعري. ايه. اريد احلق. ايه. ايه. إيه. انا وين يعني؟ انت تجيك؟ ايه تعال يلا، بالمشتل. شنو بالمشتل؟ شو تسوي بالمشتل؟ حلقة غير. ليش انت من المشتل؟ ايه بالمشتل انا. انا مو من المشتل، انا من الموصل. انت حد دازك علي، ناصب علي، من دافعك علي؟ لا والله ضلع، بس قالوا لي انت يعني خوش فيتر، حلاق. ضلع شنو هاي ضحكتك بلاديه لو محورها؟ ها؟ ضحكتك بلاديه لو محورها؟ لا بلاديه من الله. لا لا سبب، حتى اقول لهم اني الحسين. والله يا اخوي لا تضحك، يعني تجيني لو ما تريد تشتري؟ لا يلا تعال تعال، انا حلقة. انت تاخذها تشتريها لو ابيعها؟ ها؟ تشتريها لو ابيعها انت؟ لا لا تعال اشتريها. انا مو واحد سوي قلت له. لا شنو جاي اضحك علي انت؟ لان شوية لساني بي شويات. ضاق علي، قلت ناصب علي، والله ما اعرف. لا والله عمي، لا قصة ناصب عليك ولا شيء، بس انا عندي شوية وته. لا بطيتها، ما اعلق اذا تظل تضحك. اقول لك تقدر.